السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد من سلسلة المراجعة الخاصة بمواد البكالوريا. الدرس ديال اليوم غادي نخصوه المادة الفرنسية، وبالضبط لو تكست ارغومونتاتيف. غادي نحاولوا نطرقوا في هذا الفيديو لا ديفينيسيون ديال لو تكست ارغومونتاتيف، لي كاركتيرستيك ديال لو تكست ارغومونتاتيف، لو بلان اللي كنستعملو في ان تكست ارغومونتاتيف، وفي الاخير غنحاولوا نخدموا اونصومبل واحد ليكزامبل اللي ممكن يتحط في امتحان الجهوي ديال مادة الفرنسية. نبداو بلا ديفينيسيون. Donc le texte argumentatif est un type de texte dans lequel l'auteur défend un point de vue sur une question ou une polémique à caractère philosophique, politique, scientifique ou social. دونك شنو هو ان تكست ارغومونتاتيف؟ هو ان تيب دو تكست، واحد النوع ديال النصوص اللي فيه لوتور كيدافع، الكاتب يدافع عن وجهة نظر حول سؤال أو جدل فلسفي، سياسي، علمي أو اجتماعي. يعني في التكست ارغومونتاتيف لوتور كيحاول يدافع أو لا ينتقد أو لا يبرهن على واحد وجهة نظر، على واحد الرأي، إما فلسفي، اقتصادي، سياسي، اجتماعي أو علمي. إذن هذا هو الأهم من التكست argumentatif، هو الدفاع على وجهة نظر. On écrit un texte argumentatif dans le but de convaincre. دونك علاش حنا كنستعملو لو تكست argumentatif dans le but de convaincre، من أجل الإقناع. يعني قلنا في لا ديفينيسيون لوتور ديفون ان بوان دو في، يعني يدافع عن فكرة. الهدف ديال الدفاع عن الفكرة هو الإقناع، إقناع القارئ بداك وجهة النظر ديال الكاتب. L'auteur d'un texte argumentatif se concentre principalement à démontrer que sa thèse, opinion personnelle, est celle à laquelle il faut adhérer. يعني في هاد لو تكست argumentatif الكاتب كيحاول يركز على البرهنة، ديمونطخي، يبرهن أن لا تيز ديالو أطروحة، داك الرأي اللي كيدافع عليه هو الرأي الصحيح اللي كيخص الجميع يقتنعوا به. et celle à laquelle il faut adhérer. دونك الكاتب بما أنه كيدافع على واحد الرأي إلا وهو مقتنع به، والهدف منه من الكتابة ديال هاد لو تكست هو إقناع القارئ بداك الرأي، على اعتبار بأنه هو الرأي الذي يجب أن يؤخذ به. D'accord. Nous avons d'abord la structure du texte argumentatif. La structure d'un texte argumentatif ne suit pas un cadre rigide. Donc la structure ديال le texte argumentatif ما عندناش واحد la structure rigide اللي خصنا نتبعوها كما هي. هو l'objectif ديالو هو faire convaincre, utiliser des arguments précis، ماشي تابع واحد المنهجية اللي ريجيد و ستريكت اللي ما خصكش كاع يعني ما تخرجش على لي ليميت ديالها. بالعكس، certains de ces composants peuvent être absentes. يعني في بعض الحالات بعض المكونات ديال التكست ارغيومونتاتيف يمكن يكون نتخلاو عليهم ما نستعملوهمش، و ديبلاسي سولون لي تكست على حساب الموضوع اللي راحنا كنستعملو، على اللي راحنا كنناقشو. دونك لا ستركتور ديال لو تكست argumentatif ne suit pas un cadre rigide. De plus, dans le développement du texte, il est possible d'utiliser un seul procédé argumentatif, explication argumentative ou réfutation, ou les deux. دونك في لو ديفلوبمون، في العرض ديال التكست ارغيومونتاتيف، ممكن اننا نستعملو منهج حجاجي واحد، يعني نستعملو اما منهج واحد اللي هو ليكسبليكاسيون ارغيومونتاتيف، الشرح الحجاجي، نشرحو واحد الفكرة ونستعملو الحجج باش نبرهنو عليها، او لا نستعملو الاسلوب ديال النقد، ريفيوتاسيون، نقدو داك الفكرة، نعطيو لي بوان فور ديالها و لي بوان فيبل ديالها ونحاولو نخرجو بواحد الرأي مشترك، أولا نستعملو الأسلوبين معا، نفسرو وننقدو أون ميم طون. داكوغ. ندوزو دابا لو بلان ديال ان تكست ارغيومونتاتيف. شاك تكست عندو واحد لو بلان.
Donc le texte argumentatif خصو يكون فيه une introduction, un développement et une conclusion. Donc une introduction pour introduire le sujet. كنستعملوا واحد l'introduction تكون صغيرة كنبينوا فيها السوجي. développement كنتعمقوا في السوجي كنحاولوا نديطايو بلوس. ولا conclusion كنعطيو الرأي النهائي. يعني on conclut داك لونسومبل ديال لي زيدي اللي تريتينا في الديفلوبمون كنحاولوا نخرجوا بواحد الخلاصه ديالهم ونحطوها في لا كونكلوزيون كتكون حتى هي 3 4 ديال السطور على حساب لو سوجي. دونك في لانتروداكسيون كنديروا لا بريزونطاسيون دو سوجي. شنو هو الموضوع اللي مطلوب منا؟ كنحطوا واحد البريزونطاسيون صغيره ديال داك لو سوجي. ولا بريزونطاسيون ديال لا تيز ديال الاطروحه على حساب البروبليماتيك اللي عطاونا. نحاولوا نديروا واحد البريزونطاسيون ديال لا تيز. في الديفلوبمون كومبرون سوفون 2 او 3 باراغراف كيكونوا فيه على حساب جوج ديال الفقرات اولا 3 على حساب الافكار اللي عندنا. الا كانوا افكار بزاف غيكونوا شويه لي باراغراف بزاف. كانوا الافكار فكره والنقيض ديالها غنديروا 2 باراغراف ا 3 باراغراف. شنو كنستعملوا في هاد لو ديفلوبمون؟ l'utilisation des organisateurs textuels ou les liens logiques, présentation de la thèse et des arguments et de l'argument. يعني تما لا تيز اللي بريزونتيناها الفوق غيعطينا لا تيز. دابا هنا غندخلوا في الديتاي ديالها لا تيز اي لارغيومون. غندخلوا نحطوا لي زارغيومون ديال اللي مع داك لا تيز مع داك الفكره اولا اللي ضدها على حساب حنا كيفاش غادي نتريتيو السوجي. Troisième élément, développement de l'argument et l'utilisation de procédés d'explication argumentative. حنا دابا غادي دخلنا في لي زارغيومون غنديفلوبيو لي زارغيومون نعطيو لي ديتاي ونستعملوا لي بروسيدي دو ليكسبليكاسيون argumentative. نعطيو امثله نعطيو حجج وبراهين علميه مثلا نعطيو حجج من الواقع. يعني هادو هما لي بروسيدي ديكسبليكاسيون argumentative. تعطيت واحد لارغيومون يعني واحد الفكره هي لارغيومون ديالها ولكن باش تزيد تبرهن كتحاول تعطي اما حجج علميه الا كان الموضوع علمي او لا حجج من الواقع اكزومبل غيال تعطي واحد المثال اللي كاين في الواقع على حسب النوعيه ديال الموضوع. واخيرا فورمولاسيون دان كونكلوزيون بارسيال. داك الافكار اللي عطيت في الديفلوبمون كتحاول ديرهم واحد الكونكلوزيون بارسيال يعني غير كتحاول تجمع الافكار باش من بعد غدوز لا كونكلوزيون جينيرال. في لا كونكلوزيون جينيرال كنديروا ان رابيل دو لا تيز اي دي زارغيومون. ها هي لا تيز وها شنو قلنا عليها. مثلا الا كاين جوج الافكار ها هي لا تيز هي الراي المعارض ديالو ونحاولوا نديروا داك الراي يعني واحد لا سانتيز ديال داك لاناليز اللي درنا في الديفلوبمون. ومن بعد الا كانت اون اوفيرتور الا كان يعني واحد السؤال مثلا سؤال فلسفي اللي كيتطلب واحد لوفيرتور على دوطخ ريشيرش كتلونسيها. سينون كتبقى غير في لا تيز في لا سانتيز عفوا في لا سانتيز ديال داك لي زارغيومون. انت عطيت بزاف لي زارغيومون في الديفلوبمون كتحاول تسانتيزي داك الشيء وتخرج بفكره موجزه في لا كونكلوزيون. داكور ندوزو دابا لان نيسي ديال واحد ليكزامبل تكست ارغيومونطاتيف ونحاولوا نخدموه انصومبل. Introduction. De nombreuses personnes ne vont pas voir un médecin quand elles tombent malades. Elles préfèrent au contraire recourir à des guérisseurs. On peut avancer plusieurs raisons pour expliquer ce choix. Donc هنايا السوجي كيهضر على لي بيرسون اللي ملي كيمرضوا ما كيمشيوش يشوفوا الطبيب ولكن كيمشيو لعند المعالجين. معالجين الطبيب اللي كيستعملوا كما يقال الطب البديل. دونك السوجي هو هذا واحد الناس ملي كيمرضوا ما كيمشيوش لعند الطبيب كيمشيو لعند المعالجين. كو بونسيفو مثلا هذه هي لينونسي ديال السوجي. حنا غنحاولوا هنا في لانتروداكسيون قلنا كنحاولوا نبريزونطيو السوجي. عطينا البريزونطاسيون شنو كاين. دو نومبرو بيرسون نو فون با فوار ان ميدسان كون يل طومب مالاد. مجموعه من الكثير من الناس عندما يمرضون لا يزورون الطبيب. ils préfèrent au contraire recourir à des guérisseurs. بل يفضلون على العكس الذهاب إلى المعالجين.
On peut avancer plusieurs raisons pour expliquer ce choix. يمكن أن نفسر هذا الأمر بعدة أسباب. ندوزو للديفلوبمون. غنستعملو دابا لي ليان لوجيك. قلنا في الديفلوبمون كتستعملو دي ليان لوجيك، وكنحاولو نديطايو داك الساعة في الأفكار ديالنا. En premier lieu, les uns recourent à ces pratiques sous le poids des traditions et de l'analphabétisme qui poussent les gens à faire plus de confiance aux saints et aux guérisseurs. العديد من الناس تختار هاد لي براتيك sous le poids des traditions، يعني تبعا للتقاليد والأمية التي تجعل الناس يعني كتثيق بزاف في هاد لي غريسور، في هاد المعالجين. ليكزومبل لو بلو سينيفيكاتيف، ها حنا دابا نعطيو ان اكزومبل. عطينا في الاول ان ارغيومون بان هاد الناس كيتبعوا التقاليد، كيعانيو من الجهل والأمية ومن التقاليد اللي كتخليهم يثيقوا اكثر à faire plus de confiance aux saints et aux guérisseurs. هذا argument، هذه argument. هنا غنعطيو exemple باش نديفونديو هاد l'argument. L'exemple le plus significatif nous est fourni par la mère du narrateur de la boîte à merveilles. ها حنا جبنا واحد l'exemple لو رومون ديالنا، يعني هذا كيبين المصحح بان راك قاري الرومون وفاهمو، يعني انت خديت منه ان exemple. Lorsque le narrateur est souffrant, sa mère attribue son mal au mauvais œil. ملي لو ناراتور احمد الصفريوي في لو رومون مرض، الام ديالو فسرت داك المرض ديالو بانه تصاب بالعين. Il ne pense guère à une infection ou à une quelconque cause biologique. ما فكرتش بان راه غيكون داك المرض ديالو عنده واحد السبب علمي، عنده واحد الاصابه بفيروس او لا شيء من هذا القبيل. Aussi décide-t-elle de l'emmener dans le mausolée de سيدي علي بوغالب. ها هي مشات لي غريسور داتو لواحد الضريح ديال سيدي علي بوغالب، ما فكرش الناس ديه للطبيب. Elle est pleinement convaincue que son fils se remettra bientôt de sa maladie grâce à la bienveillance du saint. كانت مقتنعة بأن الولد ديالها غادي يبرى بسبب البركة ديال داك الولي الصالح. يعني احنا جبنا هنا واحد المثال من الواقع، فسرنا l'argument الأول بمثال من الواقع. En deuxième lieu, d'autres vont voir un guérisseur à cause de la pauvreté et le manque de moyens financiers. وسبب آخر اللي غيخلي الناس يمشيو لي غريسور هو أن ما عندهمش الإمكانيات بسبب الفقر وانعدام الإمكانيات المادية. puisqu'ils n'ont pas de couverture sociale، ما عندهمش التغطية الصحية. Et les tarifs des soins pratiqués par un médecin sont très chers، وتكاليف العلاج عند أطباء غالية بزاف. يعني هذه أرغيومون واحد آخر. عطينا في الأول الأرغيومون ديال الجهل والتقاليد، ديفلوبينا بواحد ليكزومبل غيال. هنا عطينا أرغيومون واحد آخر اللي هو الفقر وغلاء ديال التكاليف ديال الطبيب. غنستعملو ليان لوجيك آخر، يعني باش كيكون واحد لا كويرونس ما بين لي باراغراف ديما كتستعمل دي ليان لوجيك في البداية وحتى بارفوا في الوسط ديال الباراغراف على حسب. Donc toutefois, les conséquences de ce choix sont parfois graves. يعني هاد الاختيار ديال انك تمشي لي غريسور عنده des conséquences graves. En effet, un guérisseur est une personne généralement dépourvue de diplôme médical. غالبا هاد المعالج ما كيكونش عنده دبلوم طبي. كي prétend guérir، يعني ما عندوش واحد دبلوم واللي يعالج en dehors de l'exercice légal de la médecine، كيعالج خارج المهنة يعني القانونية ديال الطب، كيخدم بطريقة غير قانونية. par des moyens qui peuvent avoir des répercussions néfastes sur la santé du patient. وكي يستعمل des moyens وسائل اللي ممكن يكون عندهم أخطار كبيرة على الصحة ديال المريض. دونك هنا دخلنا كنعطيو دي زارغومون في
في صلب الموضوع في المهنة ديال الطب. عطينا في الأول الأمية والجهل، عطينا مثال من الواقع، عطينا تفسير ديال هاد لابراتيك، يعني التفسير المادي، الفقر والغلاء. وهنا كنزيدو نفسرو الخطورة ديال هاد لابراتيك على الصحة ديال الإنسان. وهاد الخطورة كتجي من لابراتيك ديال لا ميديسين، طريقة باش هما كيزاولوا الطب بطريقة غير صحية وغير سليمة وغير قانونية. D'autre part, il utilise des instruments non stérilisés qui peuvent aussi transmettre aux malades des virus comme celui du sida et de l'hépatite C. وكذلك يستعملون des instruments أدوات غير معقمة التي يمكن أن تنقل بعض الأمراض، يعني المريض كتنقل له بعض الأمراض بحال السيدا والهيباتيت سي. دونك من بعد ما هضرنا على الخطورة ديالها وضحنا مثال، عطينا واحد المثال. ديما كتعطي لي زارغيومون كتحاول تجيب واحد المثال باش جوستيفي داك لارغيومون ديالك. انت هنا يعطينا مثال، قلنا داك لي مويان اللي كيستعملوا، داك الوسائل اللي كيستعملوا، داك الادوات الطبيه ما كتكونش معقمه. دونك ممكن تنقل لنا المريض بعض الفيروسات بحال السيدا، ليباتيت سي، ليباتيت سي، الكورونا في هذا الوقت الحالي. مهم مواد غير معقمه. ندوزو لا كونكلوزيون. دابا عطينا لي زارغيومون، عطينا لي زيكزامبل. في لا كونكلوزيون en résumé, on peut considérer que les guérisseurs ne sont généralement que des charlatans مشعوذين. يمكن أن نعتبر بأن هاد المعالجين في غالب الأحيان كيكونوا مشعوذين، يعني كذابين، ما عندهم لا علاج ولا حتى حاجة. Dès lors, il faudrait sensibiliser les gens et leur permettre d'accéder gratuitement aux soins dispensés dans les hôpitaux modernes. يعني هادوك لي غيسور راهم غير مشعوذين، ما عندهمش شي ثقافة طبية، ما عندهمش إمكانيات طبية، ما عندهمش واحد الإطار قانوني. لذلك كيخصنا نحسو الناس بالخطورة ديالهم ونعاونوهم، يعني هنايا et de leur permettre d'accéder gratuitement. وخصنا نوفروا لهم الولوج بالمجان لي سوان، يعني العلاجات اللي كتقدم في المستشفيات المودرن، يعني المعاصرة، باش نبعدوهم على داك لي غيغيسور. هما الناس اللي ما عندهمش إمكانيات مادية خصنا نوفروا لهم الولوج المجاني باش ما يبقاش عندهم عذر ديال الفقر وعدم القدرة على أداء تكاليف الطبيب. دونك هذا هو ان تكست ارغيومونطاتيف. كنديرو انتروداكسيون كنبريزونطيو فيها السوجي 3 4 كاع ديال لي لين، ما تكونش طويله بزاف. ديفلوبمون فيه 3 4 كاع ديال لي باراغراف على حساب لي زيدي اللي كاينين. لي كونيكتور لوجيك باش كيكون واحد الكويرونس ما بين لي باراغراف. ليوتيليزاسيون ديال دي زيكزامبل، كتعطي لي زارغيومون و دي زيكزامبل ريال. و اون بتيت كونكلوزيون حتى هي 3 4 ديال لي لين، كتحاول تريزومي فيها كاع داكشي اللي قلت في الديفلوبمون. هذا اللي كان اون ديتاي، كتحاول تريزومي في واحد 2 زيدي، تعطي فيها الرأي ديالك يعني واش نتا مع السوجي او لا كونتر، ويكون داكشي ريزومي 3 لين، 2 3 لين كاع 4 لين ماكسيموم. وهذا هو صلب الموضوع. ونتمنى الشرح يكون موفق ونوصل لكم الفكرة والمنهجية تكون بسيطة، لأن التكست ارغيومونطاتيف غير كيخص تحترم لي كونيكتور لوجيك، دي زارغيومون اللي يكونوا بريسي، دي زيكزامبل كونكري، وتحترم لا فورم انتروداكسيون ديفلوبمون كونكلوزيون. وغادي ان شاء الله تاخذ يعني واحد مينيموم 7 بوان سور 10. شكرا على المتابعة، وإلى فيديو لاحق بإذن الله نحاولوا نشوفوا فيه دي زيليمون أخرى من الامتحان الجهوي أو الامتحان الوطني. شكرا، إلى اللقاء.